كابتنية بغداد، اخوتنا متابعين حيدر السوداني، خلوكم ويانا ويا اللي يشتغل عدل وينتج صحيح ويرتب خاناته صحيحة ويطبق الطير البدرنق على اسمر صحيح ويطبق الطيور البغداديات الصحيحات. حيدر السوداني احنا هنا، وهذا ترتيبي الجديد ان شاء الله. طبعا المكان كلش حلو اختاريته، فصلت خانات درجة اولى، اخذت حمام درجة اولى، استعانيت باخويا وصاحبي وصديقي نور. تعبتك اليوم؟ لا، على راسي. الله شاهد تعبتك، وان شاء الله يوم عرسك بالعافية عليك. ارقص لك يوم عرسك والله. اهلين بيه. شلون الحمام اللي اخذه السوداني؟ متعالجات صحيح، نظيفات ومهلين بيه ان شاء الله. فدوى اروح لك حبيبي، الله يحفظك الله يحفظك. ترتيب شلون الترتيب؟ واحد درجه اولى. درجه اولى. اخوتنا واصدقائنا، اول ما جبت الحمام الله شاهد انطيته هاي الكورسات، شوفوها الكاملة من مهند القريشي، الله شاهد جبنا هذا الكورسات قبل لا نطبق الحمام. الحمام طبعا من نقلناه 600 الى 700 حمامه، شوية يعني انعقد الحمام، فجبنا هاي العلاجات الدرجة الاولى والبروتينات والفيتامينات، ما شاء الله طبقنا بعد شهر، طينا العلاج وطبقنا. شوفوا الترتيب مال حيدر السوداني، هذا الترتيب الدرجة الاولى، هذا الترتيب للسوداني جديد، ترتيب السوداني الدرجة الأولى. طبعا طبقت 600 تقريبا. ليش طبقنا 600؟ ننطي لاخوتنا واصدقائنا، ننطيهم افراخ درجة أولى. بعد الترتيب مال السوداني، بعد الترتيب مال السوداني، ترتيب خط اول درجة أولى. استعانيت بأهل المعظم، اخوتنا واصدقائنا اهل الاختصاص اللي يطبقون الحمام درجة أولى. زين، اشكر حمودي الحسناوي الى الدور الاكثر، عبود بن الحجي، اخوتنا واصدقائي، اخوتنا اللي يطبقون حمام طبعا، شكري القريشي، حيدر حردان، بيت العبودي، محمد عيدان، صباح العبيدي، اخوتنا الارقام القياسية اللي ببغداد، الارقام اهل الزر، اخذنا الخبرة منهم، تعلمنا شلون ناخذ الخانات، زين طبقنا حمام درجه اولى. اشكر اخوتي اللي طبقوا لي الحمام طبعا، اشكر مهند القريشي الاخ الطيب اللي عالج لنا الحمام طبعا درجه اولى، الحمام انتكس ما قام الا رحنا يم مهند القريشي درجه اولى، اعطانا علاجات، طبقنا للحمام، بعد ما انطينا العلاجات طبقنا الحمام اسمر وبدران كله طبقنا، وطبقنا حمر بغداديات درجه اولى ما يقارب 200. هذا الترتيب مالتنا، وهاي الساحبات، وهذا المكان الجميل طبعا، سويت محمية درجه اولى. ارجع واقول اخوتنا واصدقائنا سنة 2026 سنة المفاجآت، سنة الفك القوي الاعنف من هاي السنة ان شاء الله. تحياتي للجميع، خادمكم حيدر السوداني. تعال تعال اجمال، هاي بحيرة، روح شوف طيارة حمراء. شوف طيارة حمراء. بس شوف هذا السيارة حمراء. ها؟ حتى لو حمراء. تحياتي لكم، خادمكم حيدر السوداني.